أهلا بيكم أعزائي طلاب وطالبات المرحلة الثانوية تالتة ثانوي. هقدم لكم الفيديو دوت عبارة عن تمارين على المشتقات العليا والمتطابقات بأمثلة مختلفة وأمثلة جميلة. شوفوا كده، بص المسألتين اللي أنا كاتبهم. على فكرة أنا بكتب المسائل عشان ما أطولش الفيديو وأقعد أكتب قدامكم وبعدين يضيع الوقت. المسألة بيقول لي إذا كان ص تساوي 3 س أس 4 زائد 2 س أس 3 زائد 7 س أس 2 زائد 5 س زائد 7. عايزين نجيب د 4 ص على د س 4، يعني دي المشتقة الرابعة، يعني هشتق 4 مرات وبعدين أعوض عن س بواحد وأجيب الناتج. طب تعال نشوف هنعمل ايه. اول حاجة الصاد دي مشتقتها معروفة اللي هي د صاد على د س. طب لما اجي هشتق هضرب الأس في الرقم واقلل من الأس واحد. طبعا انتوا عارفين الكلام ده. 12 س أس 3 زائد 2 في 3 ب6 س أس 2 زائد 14 س زائد 5، ومشتقة ال7 دي ايه؟ الحد المطلق مشتقته 0. دي المشتقة الأولى. لما اجي اجيب مشتقة تانية هقول د 2، بحط الاتنين على الدال مش على الصاد، والاتنين اللي تحت بحطها على السين. انا بحط 2 فوق و2 ايه؟ تحت. ده دليل المشتقة التانية، بس الاتنين اللي فوق على الدال والاتنين اللي تحت على السين. 3 في 12 ب36 س أس 2 بقلل من الأس واحد زائد 12 س زائد 14، وطبعا مشتقة الخمسة بصفر. د 3 صاد، برضو التلاتة تتحط على الدال وتحت تتحط على السين. 2 في 36 ب72 س أس واحد زائد 12. لما اجي اجيب المشتقة الرابعة د 4 صاد على د س 4 بكام؟ ب72. هو هنا بيقول لي عوض عن السين بواحد. طب هل ظهرت س عشان اعوض عنها بواحد؟ لو كان في س اعوض عنها بواحد، مفيش، يبقى المطلوب اللي هو طالبه 72. ماشي، اللي هو المقدار الايه؟ المقدار اللي طلع. لو كان في رقم وهيغير او هيزود او هيقلل كنت هعمله، بس ما في السين، خلاص السين راحت. يبقى لو قال لي هنا عندي السين ب5 برضه هتطلع الناتج ب72. لو قال لي عندي السين ب100 بمليون برضه الناتج هيطلع بكام؟ ب72. دي المسألة رقم 1. تعال نشوف المسألة التانية. المسألة التانية بيقول لي ايه؟ بيقول لي لما تبقى صاد بسين أس نون، النون دي مش عارفينها كام، ده هو هيطلبها مني في المسألة دي. حيث س لا تساوي الصفر، ده من ضمن مكونات المسألة دي، مش هتأثر معانا في حاجة. فاوجد أقل قيمة لنون، يعني احنا عايزين نفرض نون بقيمة، أقل قيمة لنون بحيث لما اشتقها 3 مرات الناتج ما يطلعش بصفر. الناتج ما يطلعش بايه؟ بصفر. طب دي محتاجة لتجربة، يعني عشان خاطر اعرف دي هعمل التجربة دي على الايه؟ الناحية الشمال. انا هفترض مثلا ان صاد بتساوي س أس كام؟ أس 3 مثلا على سبيل المثال. هو عايز اشوف النون احطها 3 ولا احطها 4 ولا احطها 5، بحيث لما اشتق 3 مرات ما يطلع لي الصفر، يطلع رقم زي الرقم اللي طلع اللي هو ال 72 دوت كده. دي دالة 4. المسألة اللي فاتت دالة 4 صاد على د س 4 ب 72، كده لا تساوي الصفر. كده لا. لو كان قال لي السؤال دوت على المسألة اللي فوق هقول له يبقى ايه؟ ده المشتقة الرابعة. طب هنا كده انا تعالى نشتق المشتقة الأولى. هقول له د صاد على د س تساوي 3 س أس 2. نجيب المشتقة التانية. هو عايز نشتق 3 مرات،
د 2 ص على د س 2 بتساوي 6 س. د 3 ص على د س 3 ب6. اهم حاجة يطلع رقم معهوش س ولا اي حاجة. انا لو جيت اشتقيت تاني المشتقة الرابعة هتطلع ايه؟ بصفر. هو لو كان قال لي دالة 4 ص على دالة س 4 لا تساوي صفر، ما كنتش هاخد دي، ما كنتش هقول له س أس 3، يعني ما كنتش هحط عن النون بايه. هنا هقول له النون ب3، هقول له في الحالة دي النون هتبقى بكام؟ ب3، لأن لما تبقى ص بتساوي س أس 3 لما هاجي هجيب المشتقة التالتة هتطلع المشتقة التالتة زي ما احنا طلعناها، اللي هي د 3 ص على د س 3 بتساوي 6 لا تساوي صفر. ده اللي هو طالبه يعني. تمام؟ طب لو انا كنت يبقى كده افضل حاجة، يبقى انا عشان خاطر كده لازم اختار النون بكام؟ ب3، عشان الشرط بتاعه احقق الشرط اللي هو قال لي ايه؟ الشرط اللي هو قال لي عليه. طيب لو انا كنت مثلا حطيت النون ب2 الشرط مش هيتحقق. ليه؟ عشان لو حطيت نون ب2 كنت هجيب المشتقة الأولى هتبقى 2 س، المشتقة التانية 4 2 كام؟ 2 س. لو أنا مثلا هعملها بالأرقام هنا عشان تبان قدامك. لو ص بتساوي س أس 2، لما أجي أجيب المشتقة الأولى هتبقى 2 س، لما هجيب المشتقة التانية هتبقى 2، لما اجي اجيب المشتقة التالتة هتبقى بكام؟ هتبقى بصفر. مش يبقى دي لا تحقق الشرط اللي هو قال عليه تساوي صفر. هو قال لي لا، هات المشتقة التالتة بحيث ما تساويش ايه؟ الصفر. يبقى ما ينفعش معايا غير اللي انا عملته اللي هو دوت، ان انا اشيل السين والنون واحط مكانها كام؟ 3. يبقى هنا النون لازم تساوي 3، ما ينفعش رقم تاني، ده اقل قيمة، هو طالب اقل قيمة. تمام؟ طيب تعالوا نشوف اسئلة تاني. انا كتبت مسألتين. بص كده في المسألتين دول بيقول لي اذا كانت ص بتساوي ج س ج س، عايزين نجيب المشتقة التالتة. 3 دي يعني المشتقة التالتة في ابسط صورة ليها. اولا انا ممكن ابسط ج س ج س دي من قوانين تانية ثانوي. ده اللي القوانين اللي اتحذفت من نص شهر 3 السنة اللي فاتت، وشرحناها في اول السنة دي، وانا عملت فيديوهات عليها برضو. بقى راجعوا القوانين دي اللي هي ضعف الزاوية، اسمها ضعف الزاوية. انا القانون هفكركم بيه اللي هو ج 2 س تساوي 2 ج س ج س. طب هنا انا عندي انا عايز اخلي القانون ده يبسطها لي، لان عايز اجيب ابسط صورة الاول قبل ما ابدا اشتق، عشان ما توسعش مني. لو انا سبتها كده هتوسع مني. هقسم هنا الطرفين، هنا على 2 وهنا على 2، يبقى هتبقى نص ج 2 س تساوي ج س ج س. يبقى هروح حاطط التبسيط دوت، هقول له ص بتساوي نص ج 2 س. لما اجي هشتق دي احسن لما هشتق اللي فوق، لان اللي فوق لو جيت اشتقها حصل ضرب ايه؟ دالتين، اللي هي مشتقة الاولى في الثانية زائد مشتقة الثانية فين؟ في الاولى. انما هنا دالة واحدة بس، فتبقى سهل عليا اياك اجيبها مثلا 10 اشتقاقات، مش هيحصل حاجة يعني. فهقول له د ص على د س تساوي النص، الرقم اللي بره ده ما يعتبرش دالة فينزل زي ما هو، وهضرب فيه مشتقة الجا 2 س. مشتقة الجا جاتا 2 س في مشتقة الزاوية مشتقة الاتنين س 2، نشطب الاتنين مع الاتنين يبقى بتساوي جاتا 2 س. يبقى د ص على د س بجاتا ايه؟ 2 س. لما اجي اشتقاها اشتقاقة تانية هتبقى د 2 ص على د س 2 مشتقة الجاتا سالب جا 2 س، وهضرب في مشتقة الزاوية اللي هي سالب 2. لما اجي اشتق مشتقة اللي هو عايزها د 3 ص على د س 3 بتساوي
برضو السالب 2 دي هكتبها، وبعدين هروح مشتق ايه الجا اللي هي جاتا 2 س، وهضرب برضو في مشتقة الزاوية اللي هي 2 لما اضرب الرقم في الرقم، سالب 4 جاتا 2 س، وده النهائي. ده الطلب اللي هو ايه اللي هو عايزه. طب بالك لو انا مثلا ما بسطتش بدي، يبقى شوفوا بجربها كده من غير ما تبسط، بس هتعملها مشتقة حاصل ضرب دالتين، وهتوسع معاك بقى لما تيجي تجيب المشتقة التانية والتالتة وكده يعني. فخلي بالك التبسيط ده مهم جدا قبل ما ابدأ في السؤال. لو قدرت ابسط بأي قانون خدته قبل كده اعمل كده. تعال نشوف المسألة دي. بيقول لي اذا كان اللي هي المسألة ديت ص بتساوي جا تربيع عين، وس بتساوي جتا عين، اوجد د 2 ص. يعني هنجيب المشتقة الأولى وبعديها هنجيب المشتقة ايه التانية. أولا ده اشتقاق بارامتري، الصاد معاها عين والسين معاها عين، وهو عايز د ص على د س. أولا من المعروف في الاشتقاق إن أنا دي صاد معاها عين أقدر أجيب د ص على د عين. طيب وهنا اقدر اجيب د س على د عين. طب اللي هو عايزه مش عايز كده، بس هعمل حركة هقسمهم على بعض بحيث اجيب الطلب اللي هو ايه اللي هو عايزه. انما مش هقدر اعمل غير كده، يعني مش هينفع اجيب من دي مثلا د ص على د س اللي هو عايزها، مفيش س هنا اصلا. انا بجيب د الحرف اللي هنا على د الحرف اللي هنا عشان تبقوا فاهمين معنى الاشتقاق. فالاول عشان التربيع دي ما تضايقنيش، فهعمل كده جا عين الكل تربيع، اعملها كده عشان ما تغلطش، واشتقها كأنها مشتقة قوس. يبقى د ص على د س تساوي د عين تساوي 2 في جا عين، بنقص من الأس 1 وأضرب في مشتقة اللي جوه اللي هي جاتا عين. واحد يقول طب ما احنا ممكن نبسط دي نعملها جا 2 عين، مش من مصلحتي لأن هقسمهم لسه، فممكن عدم الاختصار او التبسيط يساعدني ان انا اقدر اختصر ويسهل لي الايه الاختصار النهائي. فهنسيبها دلوقتي، لو بعد كده احتجت ان انا اختصرها هنضطر نعمل كده. طيب انا كده جبت د ص على د عين. طب من هنا هجيب د س على د عين، د س على د عين. مشتقة الجتا سالب جا عين، ومشتقة العين بواحد، يبقى انا كده جبت ايه د ص على د عين، وجبت د س على د عين. طب هو عايز د ص على د س، يبقى دي هتيجي من اسم د ص على د عين على د س على د ايه على د عين. يبقى عرفتوا ازاي وصلت انا ايه للكلام ده. هنا هقول له يبقى د ص على د س اللي هو عايزها هتيجي من اسمة د ص على د عين على د س على د عين. ما دام ص فوق وعين تحت يبقى كده، او ص فوق س تحت يبقى كده. هتبقى هعمل بقى شرطة الكسر عشان ايه ما توسعش مني. هنا هتبقى د ص على د عين فوق في البسط اللي هي 2 جا عين جتا عين، وهنا سالب جا عين. كده افضل، يبقى هشطب جا عين مع جا عين، سهلت لي الدنيا. طب امال لو انا عملتها جا 2 عين، يبقى في احيانا التبسيط يجيب نتيجة حلوة معايا واحيانا يعقدها معايا، فاخلي بالي يعني. سالب لان 2 على سالب 1 بسالب 2 جتا عين. دي اللي هي المشتقة الاولى اللي هي اكتبها لكم بوضوح، د ص على د س تساوي سالب 2 جتا عين. هو عايز المشتقة التانية، ادي الطلب بتاعه، هو بعمل عليه ايه خط. لما اجي اجيب د 2 ص على د س 2، المفروض دي تكون س. طب دي مش س دي عين. شوفوا الحاجة اللي انا هعملها، هجيب مشتقة دي عادي بالنسبة لعين، وشوفوا هعمل ايه فيها. السالب 2 تنزل جتا عين، يبقى سالب جا عين مشتقة الزاوية في د عين على د س. د عين على د ايه د عين على د س في د الحرف ده على د الحرف ده. يبقى انا ما سبتهاش كده، لو سبتها سالب 2 في اشتقتها بالنسبة لعين وهو هنا حاططها لي عايز المشتقة التانية بالنسبة لس كان يبقى غلط.
انما لما اقول في دال الحرف ده على دال السين اللي هو عايزها عشان ابقى مشتقتها له بالنسبه لايه لسين. طب هعوض ازاي؟ يبقى هنا سالب في سالب بموجب 2 جا عين دال عين على دال س. لو انا هنا بصيت في دي اللي هي اللي انا عامل عليها دايره دي اللي هي دال س على دال عين، هو انا مش عايز دال س على دال، انا عايز اعكسها دال عين على دال س، يبقى هعكس هنا دي المقام بتاعها واحد، يبقى دي واحد على سالب جا عين. اشطب جا عين مع جا عين يبقى هنا 2 على سالب 1 بسالب 2، ده الناتج النهائي وده الاختصار النهائي. مسألة جميلة وحلوة ومستهدفة. نشوف أسئلة تاني. أنا كتبت مسألة بيقول لي إذا كان مديني معطى المسائل دي المتطابقات، مديني معطى وعايزني استخدم المعطى ده في اثبات اللي هو قايل لي عليه. طبعا في النظام الجديد مش هيقول لك اثبت، هيجي يقول لك ايه س، هيقول لك اذا كان 5 س تربيع تساوي 2 س ص زائد 3 فان س في د 2 ص على د س 2 زائد 2 د ص على د س يساوي نقط. وانت عليك تختار، هيجيب لك ايه 3 اختيارات، مش هينفع تختار غير لما تثبت، يبقى كأنه طلب منك ايه الاثبات هي يعني. فانا هنا هقول له هكتب دي 5 س تربيع تساوي 2 س ص زائد 3. انا مطلوب مني هشتق مرتين لان دي مشتقه اللي انا عامل عليها الماوس مشتقه تانية ودي مشتقه اولى، يبقى لازم اشتق مرتين المعطى اللي هو مديهولي ده. تعالوا نشتق اول مره 2 في 5 ب 10 س، دي مشتقة حاصل ضرب دالتين 2 س دالة والصاد دالة. مشتقة الأولى اللي هي 2 في الثانية اللي هي صاد زائد مشتقة الصاد معروفة د صاد على د س في الأولى اللي هي 2 س ومشتقة التلاتة صفر. ممكن أقسم على 2 عشان أبسط لنفسي، يبقى 5 س تساوي صاد زائد الضرب عملية إبدالية س د صاد على د إيه س. هبدأ اشتق اشتقاقة تانية، مشتقة الخمسة س 5 مشتقة الصاد د صاد على د س، دي برضو مشتقة حاصل ضرب دالتين السين دالة والدال صاد على د س دالة. مشتقة الأولى اللي هي 1 ممكن أكتب الواحد ممكن مكتبوش في د صاد على د س، مشتقة الأولى في الثانية زائد مشتقة الدال صاد على د س اللي هي زي قلنا عليها من شوية د 2 صاد على د س 2، مشتقة الثانية في الأولى اللي هي إيه س. تعال نبسط، 1 في د صاد على د س هي د صاد على د س، لما أروح جامع دي وجامع دي هتبقى إيه 2 د صاد على د س والضرب عملية إبدالية زائد س د 2 صاد على د س 2. أنا لو بصيت لدي هلاقيها هو نفس الإثبات، يعني ممكن أظبطها لو أنا عايز الجمع عملية إبدالية س د 2 صاد على د س 2 زائد 2 د صاد على د س تساوي 5. بقى لو جه قال لي أكمل يبقى أنا هقول الأكمل بتاعتي كام 5 عشان ممكن يديني أرقام تاني أو حاجة تاني. شوف مسألة، أنا كتبت مسألة بيقول لي إذا كانت س صاد اللي هو ده المعطيات بتاعتها اللي أنا عامل عليها دايرة بالأحمر أهي، إذا كان س صاد بتساوي ج س جتا س اثبت أن د 2 صاد د س 2 زائد 2 د صاد د س زائد 4 س بيساوي س صاد بتساوي 0. طبعا احنا قلنا برضو هقول نفس الكلام اللي قلته في المسألة اللي فاتت، مش هيجي يقول لك اثبت، هيجي يقول لك اكمل أو اختار ان د 2 صاد على د س 2 زائد 2 د صاد د س زائد 4 س صاد تساوي نقط ويجيب لك 4 اختيارات. هيبقى هي لازم تثبت عشان تشوف الاختيار الصح ايه. طبعا من المعطيات انا هكتب اللي هي س صاد بتساوي ج س ج س جتا س، احنا اختصرناها، هضطر اختصرها عشان متوسعش مني. انا عندي ج 2 س من قوانين تانية ثانوي، ج 2 س بتساوي 2 ج س جتا س، لما اقسم على الاتنين يبقى نص ج 2 س تساوي ج س جتا س،
هروح معوض قبل ما اعمل اشتقاق وقبل ما اعمل اي حاجة عشان تسهل لي المهمة بتاعتي. احنا قلنا نعمل الخطوة، لو هتسهل يبقى اعملها، لو هتكالك على المسألة بلاش اعملها. فهنا هتسهل لان ده اشتقاق. دي اشتقاق حاصل ضرب دالتين، دي مشتقة الاولى في الثانية، واحد في صاد، ممكن اكتب الواحد ممكن ما اكتبوش، زائد مشتقة الصاد دال صاد دال س في الاولى اللي هي السين، ومشتقة هنا نص في 2 على طول لان هضرب في مشتقة الزاوية نص في 2، مشتقة الجا جاتا 2 س، طبعا الزاوية تفضل زي ما هي. يبقى هنا صاد زائد س د صاد د س تساوي نص في 2 بواحد، يبقى جاتا 2 س. ده الاشتقاق الاولاني. انا عايز اشتق اشتقاق ايه تاني، لان هنا مطلوب مني اشتق كام مرة؟ مرتين حسب الاثبات اللي هو عايزه. يبقى المشتقة هشتق تاني مشتقة الصاد د صاد د س، دي اشتقاقها حاصل ضرب ايه؟ دالتين. مشتقة الاولى واحد في الثانية د صاد على د س، زائد مشتقة الدال صاد على د، مشتقة الثانية اللي هي د صاد على د س مشتقتها د 2 صاد على د س 2 في الاولى اللي هي س، مشتقة الجتا سالب جا 2 س في مشتقة الزاوية اللي هي 2. هنا هجمع، يبقى هنا د صاد على د س، احنا قلنا الواحد ده ملوش لازمة بس انا كتبته بس عشان ايه نراجع مع بعض القانون. يبقى هنا د صاد على د س ود صاد على د س يبقى 2 د صاد على د س زائد س في د 2 صاد على د س 2، اودي دي الناحية التانية، موجب 2 جا 2 س تساوي 0. طب انا هنا ما عنديش جا، انا عندي هنا 4 س صاد. هرجع للسؤال نفسه او للي انا وصلت له اللي هو اللي انا عامل عليه دايره، ده افضل. هروح اعمل حاجه عليه دلوقتي في الحته اللي انا عامل عليها سهم دي. انا عايز اخلي دي 2 عشان النص ده خليها 2 هضربها في 4. هنا لازم اضرب الطرفين مش طرف واحد، يبقى هنا 4 في س صاد وه4 في نص ب2 جا 2 س. يبقى هروح شايل 2 جا 2 س واحط مكانها 4 س صاد، انا استنتجتها من هنا. يبقى هنا هعمل الخطوة الأخيرة اللي هو الايه اللي هو عايزه. ممكن ارتبها، يبقى هنا س في د 2 صاد على د س 2 زائد 2 د صاد على د س، اشيل بقى دي واحط مكانها 4 س صاد يساوي 0. ده الاثبات اللي هو ايه اللي هو عايزه. نشوف فكرة تاني. انا عملت مسألة، انا يمكن عملت فكرة زي كده من شوية، بس برضو انا يهمني الافكار دي عشان الافكار دي بتتكرر بتيجي كتير، مهمة يعني. فهنا بيقول لي اذا كانت ص بتساوي س تكعيب زائد 2 وعين بتساوي س تربيع زائد 3، عايزين نجيب المشتقة التانية اللي هي د 2 ص على د عين 2 لما نعوض عن س ب2، يبقى هنعوض في الناتج النهائي. طبعا هنا دي ص تساوي س تكعيب زائد 2، وهنا لو قسمنا الصفحة هتبقى عين بتساوي س تربيع زائد 3. من هنا اقدر اجيب ده للحرف ده على ده للحرف ده، ما ينفعش اجيب اللي هو عايزه بقى، اللي هو عايزه هستنتجه بعد كده زي ما عملت في مسألة قبل كده. يبقى هنا د ص على د س لما اجي اشتقها يبقى 3 س تربيع ومشتقة الاتنين 0. هنا بقى دي د عين على د س، يبقى هنا دي 2 س ومشتقة التلاتة ايه 0. لما اجي اجيب د ص على د عين يبقى هقول له د ص على د عين تساوي د ص على د س على د عين على د س. طب لما اجي هنا هقسم يبقى د ص على د س اللي هي 3 س تربيع، د عين على د س اللي هي 2 س. تعالوا نقسم يبقى 3 على 2 س تربيع على س بس. دي المشتقة الأولى. يبقى لو كتبتها كده يبقى د ص على د عين طلعت
ب3 على 2 س. طب هو عايز مشتقة تانية، يبقى مش هسكت على كده، يبقى تعالوا نجيب المشتقة التانية. هقول له د 2 ص على د عين 2. هشتق دي. طب دي س وانا عايز اشتق بالنسبة لعين، هعمل زي الحركة اللي انا عملتها قبل كده. اشتق س عادي، دي 3 على 2. مشتقة السين بالنسبة لعين اللي هي د س على د عين اللي هو اشتقاق الضمن. طيب يبقى هنا 3 على 2 في د س على د عين، نقدر نستنتجها من هنا، من فوق هنا، من الاشتقاق الاولاني اللي انا جبته اهو، اللي اعمل عليها دايره عشان تبقى هنا اهي. طب هنا انا عايز د س على د عين، ودي د عين على د س، اروح مشقلب يعني دي تعتبر على 1، يبقى دي 1 على 2 س. 1 في 3 ب3 على 2 في 2 ب4 س. قال لي عوض عند الس ب2، يبقى هعوض عن س ب2، يبقى 3 على 4 في 2 يبقى 3 على ايه؟ على 8. 3 على ايه؟ 8. تعال نشوف اخر فكرة بقى في الفيديو عشان ما اطولش عليه. دي اخر مسألة هنهي بيها الفيديو، بس عشان انا جايب المسائل اللي هي مستهدفة. يعني في مسائل طويلة في الاثباتات دي طبعا ما اعتقدش هيجيب لك مثلا 40 سؤال او اي عدد من الاسئله اللي هيجيب حسب النظام الجديد، وبعدين هيروح جايب لك مساله طويله تقعد تحلها في وقت كبير، يعني اعتقد ان هي هتيجي حاجات خفيفه زي كده، وهنشوف المعالم هتبقى ايه بعد شويه. وطبعا انا هعمل فيديوهات تمارين تاني، يعني مش هي دي، لان الفيديو لا يسع كل الافكار، يعني الافكار كتير جدا يعني تتعمل في كذا فيديو. يعني ان شاء الله هعمل فيديوهات تاني، تابعنا. انا هنا عندي ص تربيع، اللي هو ص تربيع هضطر افك القوس. احنا قلنا متفقين ان احنا نبسط لنفسنا قبل ما نبدأ في الاشتقاق، احسن ليك. انا اقدر افك القوس، طب اسيبه ليه؟ س تربيع في 1 بس تربيع، س تربيع في سالب س بسالب س تكعيب، هروح مشتق مرتين لان الاشتقاق هنا مرتين. الص تربيع لما اشتقها يبقى 2 ص د ص حسب الاشتقاق الضمني اللي احنا خدناه على د س بتساوي س تربيع 2 س س تكعيب 3 س ايه تربيع. هشتق اشتقاق تاني، يبقى دي تشتق حاصل ضرب ايه؟ دالتين، مشتقة الاتنين ص 2 د ص على د س، في مشتقة الاولى دي الاولى، في التانية اللي هي د ص على د س، زائد مشتقة التانية اللي هي د 2 ص على د س 2 في الاولى اللي هي 2 ص، تساوي الاتنين س مشتقتها 2، ودي مشتقتها 2 في سالب 3 بسالب 6 س. تعالوا نختصر د ص على د س، في د مش زائد المرة دي، ده في، يبقى هتبقى 2 د ص على د س الكل أس 2 زائد 2 ص ضرب عملية إبدالية، جبت دي الأول، د 2 ص على د س 2 تساوي 2 ناقص 6 س. هضطر نلاحظ ان كله يبقى الاسم على الاتنين. احنا قلنا نختصر في النوع ده من المسائل، لازم عشان يبسطها لي لازم ايه نختصر، لما يختصرش بيتوه شويه. هقسم على الاتنين، هتبقى د ص على د س الكل أس 2 زائد ص في د 2 ص على د س أس 2 تساوي 1 ناقص، لما اقسم هنا على 2 3 س. اجيب الشكل اللي هو بيقول لي عليه، يبقى د ص على د س الكل أس 2. ممكن اجيب الاول دي خليها، طيب مش اشكال، زائد ص د 2 ص على د س أس 2 زائد 3 س تساوي 1. هنا لو بدلت دي مكان دي ودي مكان دي مش هيحصل حاجة، الجمع عملية ايه إبدالية. أرجو لكم التوفيق والتفوق، وإن شاء الله تابعني، هعمل فيديوهات كتير بأفكار كتير، بس هختار الأفكار اللي هي ايه، اللي هي متوقعة، لأن الامتحان معتمد على الفهم وليست في غلاسة الأفكار
وفي طول المسألة يعني. ربنا معاكم، مع ألف سلامة. أرجو اللي ما اشتركش في القناة يشترك، واللي عايز يعمل لايك يعمل، وربنا معاكم، مع ألف سلامة.